ايه الجمال ده؟ بصوا يا جماعه، ايه الجمال ده؟ بصوا يا جماعه، يا مساء السعاده والهنا والورد والياسمين. بتاخر عليكم انا عارفه، بس غصب عني والله. عاملين ايه؟ وحشتوني. وبعدين اقول لكم على حاجه. احيانا اليوتيوب لما انا بتاخر شويه في الفيديوهات ما بيجيبش يعني ما بيبعتلكوش اشعارات. فانتوا كده ادخلوا القناه عندي، شوفوني، ممكن تلاقوني منزله حاجه جديده فتتفرجوا عليها وما يكونش جالكم فيها اشعار. يلا يا رب دايما كده تكونوا بخير وبسعاده وفهم، وربنا يكبر بخاطر كل حد بيقول لي كلمه جميله. ربنا يكبر بخاطركم يا رب. النهارده هنعمل عيش بالحليب. عيش تحفه، تاكلوه كده من غير اي حاجه. كل اللي هنحتاجه النهارده نص كيلو دقيق في قعدتنا الجميله دي، والطاسه بتاعتنا الحلوه والايه والشعله الصغيره دي. بصوا، ده نص كيلو دقيق منخول زي ما انتم شفتوا كده، تمام. ربع معلقه ملح صغيره او نص معلقه ملح صغيره، الملح ما بقاش يملح كويس اصلا. كمان معلقه سكر اهي، معلقه سكر كبيره مش مليانه قوي، وفوق السكر كده معلقه خميره صغيره، ماشي. بعد كده معايا حليب دافي، وهو ده اللي هعجن بيه. صدقوني العيش ده بيبقى تحفه، هو بيبقى بالحليب بس من غير زيوت ومن غير اي حاجه. وننزل كده على الايه، الحليب ده دافي عشان احنا بس بقينا في الشتاء شويه، فانا مدفيه الحليب اهو، ماشي. نبدا بس السكر يدوب تحت ايدي كده، وابدا الم العجينه كلها بالحليب بتاعي. بصوا كده يا جماعه اهي، العجينه بتلزق سيكه، يعني بتلزق شويه كده مش مشكله اهو. بصوا انا فضلت اعجن فيها اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كل اللي انا هعمله، انا بقالي شويه بعجن، يعني بقالي مثلا بتاع 7 دقايق كده بعجن فيها لحد ما اتلمت معايا وبقت كده كلها معجونه بالحليب. كل النص كيلو دقيق، هو عيش اصلا عيش خبز اسمه خبز الحليب يعني، ماشي. ده كده لما نبقى في الفلاحين، يعني لما يحبوا يعملوا شويه حاجه كده يفطروا بيهم او يروقوا على حالهم، حته قشطه ماشي في قلب العيش ده، شويه حليب ماشي. واعملوا بقى كلوا بيهم عسل، كلوا بيهم حاجه، بس ما فيش زيوت ولا سمنه. يعني هو عيش بالحليب والقشطه كده، لو موجود قشطه. هنسيبها تخمر وبعد كده هنرجع نقطعها مع بعض. بصوا يا جماعه، العجينه بقالها قد ايه؟ بقالها نص ساعه. بصوا خمرانه وجميله وريحتها، عايزه اقول لكم بس ريحتها تحفه، بس عشان بتلزق كده هبدر ايدي تبدير خفيف. الحليب مديها ريحه خطيره. الحجم ده حسب ما انتوا عايزين، بس هو بيبقى رغيفه كبيره شويه كده. وهنا برضو تبديل الدقيق خفيفه كده. وهقطعهم بقى حسب ما احنا ايه، حسب ما احنا عايزين يعني. انتوا عاوزين بقى تعملوهم صغيرين كبار، انا عندي الطاسه ايه، بس هو الاساسي بيبقى كبير، يعني بيبقى عيش كبير كده شبه الرقاق شويه الطري ده. ده تاكلوا بيه عسل، تاكلوا بيه بقى إيه، جبنه قديمه، قشطه، تلفوا فيه كده اي حاجه، جبنه، خطير خطير خطير. بالظبط بعد ما بنقطعها 10 دقايق يا دوبك العجينه بترتاح بس، وبعد كده بنبدا ان احنا ايه نفرد فيها، تمام اهو. بصوا بقى يا جماعه، هنفضل نفرد في الايه، في الرغيف كده. هو بيبقى عيش رقيق وكبير كده، ماشي. وده اسهل واجمل عيش بشويه حليب عندك فلاحي كده، حته قشطه، هتبداي تعجيني ايه رغيفين كده. بصي عايزه اقول لك كمان اطعم من الفطير واخف منه كمان، طعمه زي العسل. بصوا بصوا الرغيف بتاعي اهو، شايفين بالشكل ده كده. هنولع بس النار ونبدا ان احنا ايه نخبزه. تعالوا بقى بصوا،
حطيت الرغيف اهو تمام. ما تستنوش اما الفقاعات تطلع منه، في فقاقيع كده هتطلع، ما تستنوش. اول ما تحسوا احنا بننزل الرغيف على طاسه سخنه، اول ما الصوت ركزوا كويس كده واضحه. اول ما تبدا دي كده بصوا هتعمل ازاي، لا اقلبوا على طول اهو، اقلبوا الرغيف بتاعكم على طول بالشكل ده. ده لو عاوزينه ينفخ معاكم، هو اصلا عادي نفخ ما نفخش مش فارقه، لان العيش ده اصلا بيبقى رقيق وطري كده. بس لو عاوزين ينفخ معاكم اعملوا اللي انا بقول لكم عليه ده. ايه الجمال ده، بصوا يا جماعه، ايه الجمال ده بجد، بص تحفه. تعالوا شوفوا. الطاسه بتاعتي سخنه تمام، وفي رغيف كمان انا فرداه اهو، ريحته خطيره خطيره. هنقلبه دلوقتي على طول. اول تعالوا بس قربوا كده. الله على الجمال وعلى الحلاوه يا جماعه، بصوا بصوا العيش وجمال العيش، ايه رايكم؟ تعالوا يا جماعه شوفوا العيش كله طالع عامل ازاي اصلا، بصوا شوفوا القمر، ولا ريحته وطعمه يجنن. ده كل ده نص كيلو دقيق ولسه فاضل معانا اهو، بصوا اهو. خلوا بالكم زي ما انا قلت لكم في خطوات مهمه بتتعمل كده، هيطلع معانا العيش زي العسل. تخلوش بس الفقاقيع تطلع منه كده، تقلبوا على طول. اول ما تحسوا ان الرغيف بتاعكم اتشمع على طول تبداوا تقلبوا. خلصنا وعملنا احلى وقطع عيش في ثواني من نص كيلو دقيق. بصوا كده، ده اللي احنا اولا ريحته تجنن، انتوا هتاكلوه كده من غير اي حاجه بجد. بصوا الجمال، قمر عيش، قمر عيش، قمر بجد. تعالوا شوفوا، بصوا الرغيف قد ايه، اظن انتوا شايفين نص كيلو دقيق، ده كله نص كيلو. بصوا يا جماعه، ولا زبده ولا اي حاجه، هما بشويه الحليب كده عجنا بيهم، ولو في حته قشطه كمان هتوديه في حته تانيه، وطعمه يجنن وهو خطير. بصوا الجمال، بصوا بيتفتح كمان اهو، عيش زي